يا رب، يا رب، ها هي آخر أيام السنة ترحل بكل ما فيها، بأحزانها وأمانيها، وعام جديد يطرق أبوابنا. اللهم إني استودعك سنة مضت من عمري، وأسألك أن تغفرها لي، وأن ترحمني وتعفو عني، وأن تبارك لي في أيامي القادمة، وتصلح نفسي وتيسر أمري. يا رب، لا تفجعني بفقدان أحد، فلا طاقة لي بفقدان الأحبة. ربي احفظ لي من حولي، ولا تحرمني من قريب ولا بعيد. اللهم أكرمني بعام بدون ذنب أو حزن أو فراق أو وجع أو حرمان أو كسرة أو فشل أو شماتة أو صدمة. اللهم بالسنة الجديدة ندعوك فتقبل دعاءنا. اكتب لي سر لمن يعاني العسر، والراحة لمن به هم، والسعادة للحزين، والشفاء للمريض، والرحمة للميت، والمغفرة